بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب السماوات بالسبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله أكرم الأكرمين. لا إله إلا الله أرحم الراحمين. لا إله إلا الله حبيب التوابين. لا إله إلا الله رحيم المساكين. لا إله إلا الله هادي المسلمين. لا إله إلا الله دليل الحائرين. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخرين. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعالي. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. محمد رسول الله حقه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره. لا إله إلا الله رب السماوات بالسبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله أكرم الأكرمين. لا إله إلا الله أرحم الراحمين. لا إله إلا الله حبيب التوابين. لا إله إلا الله رحيم المساكين. لا إله إلا الله هادي المسلمين. لا إله إلا الله دليل الحائرين. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب
الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخرين. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعالي. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. محمد رسول الله حقه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره. لا إله إلا الله رب السماوات بالسبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله أكرم الأكرمين. لا إله إلا الله أرحم الراحمين. لا إله إلا الله حبيب التوابين. لا إله إلا الله رحيم المساكين. لا إله إلا الله هادي المسلمين. لا إله إلا الله دليل الحائرين. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخرين. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعالي. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له محمد رسول الله حقه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره